كي دايرين لاباس عليكم؟ كي دايره مع الصحه؟ كتعاودوا اليوم غنديروا صوصو. غتمشيو معايا نجيب شويه الخضر. يلا مرحبا بكم. غنشوفوا مع الطشه والبصله هي تاكلنا. هاي حفره لي خالي جبدها. ها هي فيو كلشي فيو. اليوم ان شاء الله نديرو سكسه ديال البلاد. يلا خليكم معايا. هيا تبارك الله الطبيعة ديال رمان سي صور من غير. يلا زيد شوية بزاف لا غنجيبو شوية ديال الزرعة كلشي ديال الحمد لله. كلشي طيب على الطبيعة، ما فيه لا دواء لا والو الحمد لله. مرحبا بكم. جيو تاكلوا عندي الكسكسو ديال السوس كيدير تبارك الله ابيض زوين وبنين. مرحبا بكم اللي بغى يجي عندي السوس مرحبا بكم. تارودان اقليم تارودان الى البرحي تلفزون مرحبا بكم. درنا في الطريق هذه التصوير الثانيه ان شاء الله ونرجعوا معكم. هاي اللمسه الاخيره يعني جينا لكم الصبح حطيناهم. كنقدموا لكم الصحه والعافيه.